وللمزيد حول هذا الملف ينضم إلينا من القاهرة الدكتور إبراهيم مطر، مدير وحدة العلاقات الدولية في مركز سلمان زايد لدراسات الشرق الأوسط. أهلا بك برفقتنا دكتور إبراهيم مع استوديو الحدث. يعني بالتوقف عند كل التصريحات الأخيرة لقائد البسيج يصف إخماد الاحتجاجات بالمعجزة، هل فعلا يعني استطاعت أن تخمد هذه الاحتجاجات أم أننا سنرى المزيد منها؟ أولا أهلا بك سيدتي العزيزة وبالسادة المشاهدين. نعم دكتور إبراهيم، هل تسمعني؟ أيوه، أسمع جيدا. أهلا بك سيدتي العزيزة والسادة المشاهدين. أولا الاحتجاجات في إيران لن تتوقف، ومن يقول ذلك لا يعي الموقف الذي تعيشه إيران في الوقت الحالي. العقوبات الأمريكية الآن وصلت إيران إلى أن التصنيف الإنمائي لها للاقتصاد أصبح 4.3 حسب صندوق النقد الدولي لعام 2019. الأمر الثاني، نحن نتحدث في إيران عن 850 مدينة من الصفيح يعيش فيها 16 مليون إيراني تحت خط الفقر. نحن نتحدث أيضا عن بطالة، وإذا تحدثنا عنها سنجد فقط 2 مليون و200 ألف عاطل من قطاع السياحة فقط. وهذا أثر العقوبات الأمريكية التي أثرت على قطاع المعادن وقطاع الطيران وقطاع السياحة. نحن سيدتي العزيزة نتحدث هذه الأيام عن نسبة بطالة وصلت إلى 13 مليون و200 ألف داخل إيران. نحن نتحدث عن شعب 80 مليون، بينهم 60% شباب تحت سن 30 عام. نحن نتحدث في هذه البلد أنها وصلت إلى انهيار تام داخل الاقتصاد الخاص بها. بمعنى عندما دكتور قال إبراهيم، رئيس هل وزير تربط يعني الخارجية، هذه الاحتجاجات بالعقوبات الأمريكية وبالوضع الاقتصادي المتأزم في إيران؟ أكيد سيدتي، أكيد أستاذتي العزيزة. ما يحدث الآن هو نتيجة العقوبات الأمريكية، وما وجهه وزير الخارجية باك بومبيو من مزيد من العقوبات التي أصدرها صباح اليوم. فإننا نتحدث في هذه الأثناء أن الوضع داخل الاقتصاد الإيراني أثر العقوبات الأمريكية المجددة سيؤول إلى انهيار تام. نحن نتحدث في هذا الوقت الحالي أن العقوبات الأمريكية التي فرضت اليوم ما هي إلا إنذار شبه أخير من الولايات المتحدة الأمريكية إلى إيران إلى الرجوع إلى قائمة المفاوضات الحقيقية وعدم التلاعب بأي شيء من قبيل الدولة الإيرانية، نعم. والرجوع إلى مفاوضات حقيقية، وذلك من خلال مفاوضات حقيقية من خلال الآتي. أولا،
سلمان